Hi، كيفكن؟ بعرف طلعت لكم ب style غريب عجيب جديد. اجيت شعري امبارح كنت بالمسبح، okay، وتحممت ونمت، فشعري فقت هيك. قلت شو بدي اعمل يا بيسان، شو بدي اعمل يا بيسان؟ بللته مي، بعدين قلت شو بدي اعمل يا بيسان، شو بدي اعمل يا بيسان؟ جبت موس، لقيت الموس بوجهي، عملت له هيك وعملت لهم هيك وطلعوا. اقسم بالله استغربت، ما توقعت يلفوا. ليكو ليكو ماما عن جد ملفوف، لانه ماما ونوار شعرهم curly. قام انا قلت بلكي في امل من شعري، قام عملته هيك. المهم كيفكم، شو الاخبار؟ طمنوني عنكم. امبارح اجتني هدايا، وتخيلوا من امبارح لليوم ما فتحت الهدايا. تخيلوا الفضول اللي هيك صابني، عرفتوا؟ So هلا حنفتح الهدايا من البنات انا وياكم. So جايتني ثلاث هدايا، اثنين من ارماز وواحدة من لوي فيتون. شفتوا؟ قصدك نشوف. اثنين من ثنتين من ارماز وواحدة من لوي فيتون. نشوف. نسيت اسماء البنات. ايه ايه من البنات يعني، ايه انه من نسمة ونيرفانا وهلا. Okay، so اول هدية خلينا نشوف. I think هي من مين؟ هي روقي روقي لنشوف. ما مبين، ما مبين اذا من هي. هن ثلاثة، واحدة من نسب، واحدة من نيرفانا، واحدة من هلا، بس شو ما عرفت انا. انا بقول حلا. حلا؟ نوار. Okay okay، wait wait wait. هاي واضح خاتم. واضحة يعني هن الاثنين. اوه. والله خاتم. خاتم. كأنه رجالي يا أبو كأنه نور. رجالي ولا أنا غلطانة؟ لا هو نسواني، بس من لبس رجال. Wow، لا مش لا كتير حلو. هذا رجال، شو رجال؟ تعال أشوف البسه ولا. لا يا اوه nice، شو هالذوق. خرج جنزاته هيك. ايه خرج هيك، عرفتي هيك كده وكده. Okay، هاي اول هدية. الثانية لا يا رب تكون شي مكتوبة، شي رسالة لنعرف من مين ومن مين. بدي اشوف. يلا. بجنن البنات، الله يحميهم يا رب. هاي هاي من هلا. هي card المفروض يكتبوا عليه شيء، المفروض، عرفتوا؟ والله الكرت ابيض مثل قلبك. والله الكرت اطيب من ابيض من قلب اللي بعت الهديه. لا انا بحس اثنين الارماز من نسب ونيرفانا، وهي من هلا، هيك توقعاتي. بس انه جاوبونا هلا ونسب ونيرفانا. ما عم يفتح. Okay okay okay، خلص نسهل علينا الحياة، بنعمل هيك. ما انا عملت هيك. Okay، انا قلت ما بدي افتحهم لانه بعدين بتقولوا لي شفتيهم قبلنا ومدري شو. دقيقة مشان شو نتفاجئ سوا، عرفتوا؟ والله رح تفاجئ غلطين. 1 2 حلقات. كل فردة حاطينها piece. ايه wait. Wow. اوه. لا عن جد. الله، شو والله كنت بدي حلو. اجيب لك منه انا. عن جد؟ والله. ليكو موديله شو حلو. Wow، ذوق ذوق، انه الذوق. الكرت الابيض، صاحبة القلب الابيض. هي بحس يعني احساساتي هلا، احساساتي. بس كثير حلو خاتم النسب او خاتم نيرفانا مع بعض. Okay نفتح الهدية الثالثة. Okay استنوا. الله شو حلو، الله كثير لابقه ل look ي انا اليوم. بتعرفي انه امبارح شفت هلا لابسه مثلها وقلت يا الله شو حلوة بدي اجيب منها مثلها على فكرة زهري من ديور، من برادا، من برادا. الله hi hello hello، كثير حلوة. أنا بحب الهدايا هيك ال creative، ما بعرف ليه. ايه ايه هيك هدول القصص يعني. والله حلوة. ايه كثير حلوة. تعال سلم عليهم لأنه style ك حلو اليوم. بيعرفوا بالموضوع؟ لا حلو والله. No way. والله اليوم نصور لهم صور. طب تعا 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 قل لهم هون من عندي من منبري. يي جماله بلو. عشان اشوف لابسين اياها هاي بناتية. لا هي عجبتك لأنها بناتية والخاتم ما عجبك؟ Oh my God. اوه بين هلا هلا بصور لهم صورة ونعمل reel. طب ورجيهم خلص bro، خلص خلص ارجيهم bro، خلص خلاص. بس حطهم جنب بيسان لانه انا حاسه مثل عيوني. Wow نوار عمل هذا التاتو امتى عملتهم؟ اولت امبارح. ايه بس بعده بعده كله مورم وعليه البلاستيك، بعده هذا اللي هيك. بس كتير wow. طيحتي تحت عيونك شو؟ لا الله. والله بشو. بكره انت وحبرتك المستقبلية بتعمل لها هيك، تاخذوا صوره. Wow ترندات شغل. على فكرة شغل ترندات. نوال كمان هيك عيونها مشان بس ما يضحك عليك. شو؟ حبيبته هيك عيونها مشان ما يضحك عليك، يقول لك عملته مثل عيوني. لا هذا عيون نمر، مو عيون حدا هذا. عيون نمر، بس انه حلوة، قصدي الصورة انه vibe الصورة، عرفت؟ حطهم عيونك ابو النور. Nice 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 nice. ابدا. لا عن جد بس نفس اللون خضر. ليش هيك دهتها شوي؟ شوفي في عليهم حمار وحمار. هذا دم دم دم. ايه لا يحكوا دم على story. وكمان اللي متابعني على الانستا نزلت عداد، عداد. Okay ما عندي اكثر من يعني البرومو يعني. لا نزع نزع. بس شوفي نوار سكوت، خلص سكوت. كثير قوي. سكوت، حاطه عداد انا. وانا حطيت معك انت. بيخلص العداد بتقدر تحكي. خلص. العداد بعد شغال. انا بتعرفي مرفوضة. مرفوض كلامك. سرب سرب سرب، مشتاقين لتسريبات ايام زمان. مرفوض كلامك، مرفوض. طب تعي سرب لهم شوي، اسمعي. سرب لهم حركة. ليك والله كل تسريبة رح تاكل كف وحياة الله. لا. يلا سرب. في بسليت بالموضوع. شو؟ بسليت. شو هالتسريب ابو الليرة؟ بسليت بسكليت؟ ايه. مين شو؟ اعملي حالك هلا. شو خص بسكليتات وسيارات وسكوترات؟ او موتورات. شو خص؟ استنى البرومو بتعرفوا كل شيء. استنى. يعني ساعتين يا جماعة، انطروا انطروا شوي. انطروا شوي. كمان بدي احكي لكم عن شغله، تعال نوار انت هي الشغلة بدي اياك فيها. يلا لعيونك. حبيبي والله الله يسلمك. تفضل. Bro. Bro حبيبي. ايه حبيبتي. يلا لعيونك لعيونك انا هون. شو عم تعمل؟ نزل story. ايه. Okay. بدي احكي لهم عن شغله مهمة. تفضلي. يعني انتوا قد ايه بتحبوا الترندات؟ قد ايه بتحبوا اثاره الجدل؟ اللتلتة يعني. لا مو اللتلتة. يعني اثاره الجدل. اثاره الجدل. إثارة الجدل، قد ايه بتحبوا إثارة الجدل؟ Okay، أنا Okay. أوه. آسفة. ايه عادي عادي. Okay. أنا ايه بني آدمة طبيعية، عشت كل حياتي، عشت يعني جزء من عمري بسوريا ببلدي، ورجعت طلعت على ألمانيا، وهلا أنا حاليا بدبي. So كبني آدمة طبيعية المفروض يكون معي كم لغة نوار؟ لا طبيعية طبيعية. ايه طبيعية، عاشت بهال فرنسي نوار. يعني أنا لما يا جماعة الرسالة اجت بالإنجليزي تمام؟ الرسالة full، كل الرسالة English، كل الرسالة English. هالبلدان اي ثلاث لغات. ثلاث لغات، عربي، English، ألماني. خالصين وزيادة. خالصين. ما بعرف ليش العالم ده يعني يتعلم، فأنا عم بقرأ يعني عم بقرا منطقيا English بالاحرف الانجليزية كيف تنلفظ. صح. صح ولا لا؟ صح. فحتى كلمة festival هي كلمة إنجليزية أصلا. منا أنا بالنسبة لي ما بعرف إذا في منا بفرنسا نفسها، صراحة أنا ما بعرف أحكي فرنسي ولا شيء، بعرف bonjour و merci و bonsoir. و bonsoir يعني فرنساوي و ceinture. مكسر. فرنساوي. فرنساوي مكسر، اعتبروني يعني مثل كأنه هيك أجنبي عم يحكي عربي يكون cute، اعتبروني أنا كمان عم بحكي فرنسي. بتعرف شو المعلومة المهمة؟ انه اخر، انه ال S ما بتنلفظ. ما بتنلفظ اخر الكلمة. آخر. انا ما كنت بعرف، انا بعرف بال English بتنلفظ بشكل طبيعي جدا و انت اصلا شو بده يعرفك؟ منطق. يعني شو، ليش لازم تعرف؟ بكون cute. Okay، so الجملة كانت بالفرنسي، فانا اكتشفت بعدين، بس والله عطتوني معلومة جديدة اقسم بالله، والله حلوة. في هالشيء. لا لازم نوار. بس بال social media لازم تكون اعرف انت كل شيء انا. perfect. لازم كان تصوري، تعيدي story، تصوريها ثلاث اربع مرات، تتقنيها وتترجميها تبعتي قدام العالم، بس أيوة، لا بالضبط. عدتي ال story ولا صح، صح. عملتي أي شيء. فمشان هيك يا جماعة والله بتعرفوا يعني come on يا جماعة. Come on. يعني come on مرات ايه، واسأل وتتدربي ChatGPT عليها، هاي شلون وبعدين طلع؟ ما تكوني عفوية وانت عم تحكيها، تحكيها هيك. لا. مشان هي مو عفوية، أنا حكيت كل شيء صح. انت حكيتي مسكتي الكرت قريت. خلص. شو هالحكي؟ شو هالكلمة اللي عم إذا إجا حدا أجنبي بيحكي عربي بتقولوا wow cute. لا انا بشوف انه اخذوها انه اوه أوه، عملت غلط بيسان، يلا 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 نحكي. بالضبط. فهمت ايه علي؟ ايه. انه ما يعني مو عامله غلط من زمان، يلا نحكي كمان يا شباب. يلا خلص، رح فشلكم قلبكم، شو لكم؟ ما عاد تلبسي Festival de ما Festival de Cannes. اوه. صح هيك؟ دور بعيون الناس عن حدا ما.